انا عاوز اقول لك كلمتين. ان اللي نام مقتول وجع، وان اللي كان بيبكي الدموع وانت السبب، لازم هيجي اليوم وتدفع ذنب اللي بكيتهم بظلمك. دي فاتورة لازم تدفع. انا عاوز اقول لك برضه حاجة. انت حد انا مش حبيبه، انت قلب انا مش نصيبه. انت لو كان ليك عزيز كنت هتبيعه في ثواني وكنت هتقطع وريده. مش هموت انا بعد منك، ولا قلبي هيحس بضياع. ده انت بغيابك بفوق وكأن عدت انا للحياة. ونصيحة مني قبل ما امشي وقبل ما فرقك للأبد، ارجع لربك واتعظ. بطل تعلق ناس بقلبك وما يفتكروك حبيبهم، وانك السند اللي ليهم. يكتشفوا انك سم صابهم ويعيشوا عمرهم اللي فاضل من غير علاج ينفع لهم، ويعيشوا عاهات ماسكة فيهم ملهاش روشتة ولا دواء. وساعتها لو قالوا يا رب واختص ربك بالدعاء، والله لن تسلم نهائي من حد نام بالليل معيط، من حد بقى بيمشي بعلاج وانت السبب في اذاه ومرضه، وعلاجه مش جايب نتيجة، والوقت بقى بيمشي بعاهة وجروحه ملياه باستماتة، وعمال بيبكي غصب عنه. اوعى تفتكر اللي بكيتهم بسببك مش هتبكي زيهم، ولا اللي دمرت في حياتهم، ولا اللي مصيت دمهم. والله حلفان باليمين، دي فاتورة لازم تدفع. وان اللي نام مقتول وجع وفضلت تتفرج عليه، ولا هان عليك تشفي في جروحه، ولا حتى طبطبت عليه. لا هيجي يوم وتشوف بعينك نفس اللي شربوه من ايديك، وهيجي يوم وتلاقي نارهم زي بركان هب فيك. وساعتها جايز تبقى عايش بس مش هتكون سليم، او جايز انك تبقى ميت والرحمة مش هتجوز عليك. اوعى تفتكر الحياة مش رايحة جاية، وان الحياة مش خد وهات وهتدفع الرهن بأذية. ده انا عاوز اقولك ان اللي بيكسر سرعة لو ماشي في طريق الرادار بيجيب جنابه، ولا اللي بيكسر فازة اصلا مش بتاعته بدفع تمنها الطاق 3. اما اللي بيكسر قلب ربك اللي خلقه، شوف بقى انت ايه حسابه.